السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ مكملين في سلسلة ديكورات رمضان، والنهاردة عندنا فكرتين حلوين يا رب يعجبوكم. اول فكرة هستخدم فيها الستيكر ده، وهستخدم كمان ورقة النتيجة دي اللي هي الكرتونة بتاعت النتيجة. انا النهاردة هستخدم الستيكر عشان في ناس قالت لي ان الخيامية قماش الخيامين بيعرفوش يستخدموه مسدس الشمع، في ناس مش موجودة عندهم، فهنسهل خالص الفكرة ونستخدم الستيكر. سهل في الاستخدام وهينجز لكم افكار كتيرة جدا في رمضان. هنا انا قصيت الجزء اللي انا عايزاه، انا عايزة النجمة دي تكون واضحة وكاملة، فجربت على الوش بتاع الكرتونة، بس كان عليها الكلام والكتابة اللي عليها دي كانت هتبان عندي من تحت الستيكر، فاخترت الجزء التاني ده هيكون شكله افضل، ولزقت الستيكر زي ما انتم شايفين. وهبدأ بقى اقص النجمة، انا عايزة بس شكل النجمة اللي جوه ده. بصراحة بالمقص الكرتونة اللي عندي دي ناشفة قوي، فكانت ناشفة على ايدي شوية، فحبيت ان انا استعين هنا بالقطر وابدأ احدد شكل النجمة كده بالراحة، وبيتشال بكل سهولة يعني، وبياخد منكم بس وقت في التحديد ده، ان انتوا بتبدأوا خطوة بخطوة، بعد كده خلاص بتتشيل. اتمنى تضغطوا لايك للفيديو، واللي اول مرة يشوف قناتي يضغط سبسكرايب اشتراك ويفعل الجرس على اول اختيار بيجيله الكل علشان يوصله كل جديد بقدمه في القناة. اهو جزء جزء كده وبيطلع معايا وبيبقى سهل جدا. اهي شكل النجمة خلاص كملت. دلوقتي بقى عايزة افتح جزء كده علشان دي هتتعلق، فعايزة اعمل التعليقة من دلوقتي، فهبفتح الجزء اللي فوق ده بالمقص وبيتفتح معايا بكل سهولة. وكان عندي انا التعليقة اللي كانت متعلقة فيها كرتونة النتيجة اصلا، لو مش موجودة عندكم ممكن اي شريط ستان او اي حبل صغير، اي حاجة موجودة عندكم تقدروا تستخدموها وتعملوها في التعليقة دي. عندي بقى انا شريط البونبون ده هستخدمه، بس قبل ما استخدمه هوريكم كل الحاجات اللي انا هستخدمها معاكم في الفيديو. الشراشيب دي هستخدمها معاكم برضو في الديكور بتاعنا. ودي مراية، المرايات دي طبعا موجودة في كل حتة. المراية ب5 جنيه او 7 جنيه في الرينج ده. انا برضو هستخدمها لان دي هنعمل بيها النهاردة مراية رمضان، وهتشوفوا قد ايه هتبقى شكلها حلو جدا. واللي مش عاوز يعملها مراية يقدر يعملها تعليقة بس. برضو هتشوفوا دلوقتي قد ايه تبقى شكلها حلو، بس انا حابه انها تكون مرايه، يكون ديكور مختلف كده. وعايزه اقول لكم المرايه بتاعه رمضان وما بتكونش بالشكل ده، طبعا بتكون مدوره عاديه جدا، بتبقى سعرها غالي. احنا النهارده هنعملها بشكل حلو في بيتنا ومش هتكلفنا حاجه خالص. الرول ده اصلا هيكفي معانا ديكورات كتير، والفتره اللي جايه هنعمل منه ديكورات كتير لرمضان. اهو شايفين ضفت شريط البونبون عليها كلها. ودلوقتي بقى هلزق الشراشيب البيضة اللي انتوا شايفينها دي، وعلى فكرة دي الواحدة بتتباع ب1 جنيه، ولو مش موجودة تقدروا تعملوها في البيت. ولو حابين اقول لكم الطريقة اللي هي بتتعمل بيها اعمل لكم فيديو عنها. يعني النهاردة الفكرة بتاعتنا دي 2 في 1، يعني تقدروا تستخدموها كده من غير مراية ولا اي حاجة، كده بالطريقة دي تعليقة، وتبقى تعليقة حلوة وشيك قوي. انما انا طبعا انا في البدايه انا حابه زي ما قلت لكم اعملها، زي ما قلت لكم في البدايه ان انا حابه اعملها مرايه، فهجيب المرايه كده واضيف شمع وهظبط المرايه والزقها. بعد ما لزقت المرايه دلوقتي بقى هزينها حواليها بنفس شريط البونبوني اللي احنا استخدمناه عليها داير ما يدور كلها.
اهي بعد ما خلصت بقى معانا، شايفين بقى الجمال والشياكة، حلوة قوي قوي وشيك جدا، وما كلفتناش حاجة، وديكور تحفة في رمضان، ومحدش يتخيل ان انتوا عاملينه في البيت، وهو اصلا مش مكلف ابدا، ولو اشتريتوه من بره هتشتروه غالي قوي. اتمنى يكون عجبكم، اتمنى لو اول فكرة معايا عجبتكم تضغطوا لايك وتقولوا لي رأيكم فيها يا حلوين. يلا بقى يا حلوين ندخل على تاني فكرة. دي كانت طبلة قديمة عند الولاد، انا هجددها واعملها طبلة لرمضان. ولو حابين اعمل لكم طبلة اصلا بفكرة تانية، اللي هي ممكن نستخدم فيها، لو انتوا ما عندكوش طبلة كده ممكن تستخدموا العلبة بتاعة الحليب، او العلبة بتاعة السمنة، تبقى حلوة جدا معاكم. لو عايزاني اطبقها معاكم واوريها لكم، هعملها لكم حاضر، او تحبوا قولولي في الكومنتات. طبعا الفكرة دي طبعا ممكن نستخدم فيها لو عندكم الخيامية تمام، ما عندكوش هنستخدم فيها الاستيكر، وانا بصراحة حابة ان انا استخدم فيها الاستيكر، هينجز اكتر وهيديني نتيجة حلوة. هبدأ اشوف كده الحجم اللي انا محتاجه له من الاستيكر وقصيته، وببدأ دلوقتي الزقه على الطبلة. بعد طبعا ما شلت، شفتوا الشريط التزيين اللي كان عليها طبعا قدم واتقطع وبقى شكله وحش قوي، وهي كمان لونها بقى زي ما انتم شايفين كده بشع. هلزق كل الاستيكر عليها كلها، وهقص الزيادات من الاستيكر كده اهو قصيتها. هبدأ بقى اعمل تزيين جديد من تزيينات رمضان، وده على فكرة رخيص قوي، مش عارفة المتر بتاعه ب2 جنيه او ب2 جنيه ونص، 3 جنيه بالكتير يعني، فرخيص قوي. ولو عندكم انتوا طبلة زي دي او اي حاجة قديمة تقدروا تجددوها. هلزق الشريط ده من الجنبين اهو زي ما انتم شايفين، لزقته من الجنبين، شايفين اصلا بقى شكلها حلو ازاي. عندي بقى شريط الستان ده، برضو هعمله كايد كده للطبلة بتاعت المسحراتي دي، فهلزقه كده من الجنبين، بضيف شمع كده وبلزقه، والجزء اللي قصاده برضو اهي، شفتوا بسيطة جدا وحلوة قوي. عندي بقى دي كانت ايد بتاعت اسباتيولا قديمة، هستخدمها برضو. انتوا لو ما عندكوش كده ايد خشب بتاعت اي حاجة في المطبخ تقدروا تستخدموا اي حاجة، ممكن غطايين مع عصاية شيش طاووق، اي حاجة موجودة عندكم استخدموها. وغلفتها زي ما انتوا شايفين كده، وبقى عندنا الديكور جميل قوي، غلفتها بنفس الاستيكر. اتمنى الفكرة تكون عجبتكم، اتمنى لو الفيديو النهاردة عجبكم تضغطوا لايك وشير، ولا اول مرة يشوف قناتي يضغط سبسكرايب اشتراك. باي باي.